باسمكم أيها الحضور الغفير، باسمكم وباسم منتدانا المنتدى أطلس للثقافة والفنون، نرحب بضيف هو الدكتور سي عبد الرحيم العطري، ضيف ودود، باحث ماتع، متعة منجز سوسيولوجي مقروءا كان أو مكتوبا. هذا المنجز الذي يشي بمتعة مقروء كما قلت، الذي يبين أو يشي بأن الأستاذ يراهن على تخليص الدرس السوسيولوجي من نخبويته التي كانت هذه النخبوية التي يمكن أن نقول بأنها وسمت الدرس السوسيولوجي أو البحث السوسيولوجي للمغرب على مستوى الإنتاج والتلقي. إذا الرهان الأستاذ العطري كما تشي بذلك كتابته، رهانه هو تحرير هذه اللغة أو هذا الخطاب من أكاديميته وتنزيله ليصبح مشاعا بين العامة، وهذا ليس بالعمل الهين. والأستاذ الذي يقوم بهذا الإجراء أعتقد بأنه على وعي تام بأن ابن رشد سبق أن تناول في فصل المقال بأن تناول هذه المسألة، مسألة تحويل خطاب من النخبة إلى العامة، وهو هنا يتحدث ابن رشد عن خطاب الفلاسفة حين تتلقفه العامة، فقال أن الخطاب الذي يتحول من النخبة، نخبة الفلاسفة، إلى العامة هو شبيه بماذا؟ هو شبيه بالعطشان أو بالظمآن الذي يعطى له منسوب من الماء إلى حد الشرق. إذن أعتقد أن الأستاذ العطري هو كان على وعي بهذه المسألة، تنزيل خطاب من أكاديميته إلى أن يصبح امتلاكا أو في ملك الجمهور العامة. وبالإضافة إلى هذا الجانب، الأستاذ أمام هذا الإجراء وهذا الرهان أعتقد بأنه كان عليه أن يحرر لغته، هذه اللغة التي كانت مع قسوس ومع الخطيبي ومع عبد الله حمودي وإلى آخره، كانت تمتح من لغة كان نقول بأنها لغة متشظية، لغة تخص هذه النخبة. إذن عليه هو أن يحرر هذه اللغة لتصبح في ملك العامة. هنا في هذا الجانب نلاحظ بأن الدكتور العطري سيقيم لغته في مفترق أجناس. هذه الأجناس هي أولا الجنس الأول الذي يشتغل عليه هو جنس العلم الاجتماع، ويتصف بعلميته بفرضياته وبإشكالياته. إذا كان أيضا وفيا لهذا الخطاب من خلال طرح الفرضيات والإشكاليات. ولكن بالإضافة إلى هذا الجانب نلاحظ أن الدكتور العطري كان أيضا كان يستعير الخطاب الأدبي ليقوم بما يسمى بالهجنة، هجنة بين ماذا؟ بين خطاب عالم وخطاب أدبي. وهنا قد أقف عند مجموعة من المفردات أو معجم اللغوي، منه مثلا عند تشبيهه للقارة، قارة الافتراضات أي قارة الانترنت، شبهها بالقارة السابعة. نحن نعلم بأن توجد في الجغرافيا 6 قارات، ولكن السي العطري أضاف قارة سابعة اللي هي قارة الانترنت، أو القارة الزرقاء. نعم. بالإضافة إلى ذلك هنا يسمي الطبقة المتحكمة في دواليب المجتمع، سماها بقشدة المجتمع، قشدة. إذن القشدة هنا هي كلمة يمكن نقول بأنها هي متحدرة من الأدب أكثر ما هي متحدرة من العلوم. ولهذا فالأستاذ حين
يستعير هذا المعجم، فهو يستعيره نكاية في هذه النخبة التي وصلت إلى هذه الفوقية، وصلتها بدون كفاءة. إذا وهنا حين يتكلم على الكفاءة فيقول بأن هذه الفئة المتربعة على عرش المجتمع هي فئة تنتمي إلى شجرة أو إلى سلالة معينة. هذه السلالة المعينة فإما أن تكون منها أو تصاهرها لكي تصبح من منتميا إليها. إذا سماها بالقشدة. وحين نتأمل سيميائيا مفهوم هذه الكلمة، كلمة قشدة، سنرى بأنها تطفو، هي لب العصير أو ما اسمه أن تطفو، ولكن هذا الطفو هو يفقدها تجذرها في المجتمع. إذا يفقدها تجذرها في المجتمع، إذا فهي رغم أنها تستثمر أو تستنفذ طاقات المجتمع، ولكن ألاحظ بأنها غير متجذرة. والأستاذ إذ يقيم بلغته في هذا المفترق بين الأدب وعلم الاجتماع، يكون بذلك وفيا لخطابه الأول هو الخطاب العلمي، ووفيا لأجناس أخرى تحدر منها سي العطري. فهو قبل أن ينتسب إلى قبيلة السوسيولوجيين كان قاصا وكان مسرحيا. قاصا فقد سبق أن ألف أو أنجز مجموعة قصصية باسم الليل العاري. هذه مجموعة الليل العاري هي شبيهة في نظري في ليلها بالفارغونيت لعبد الجبار السحيمي، وإن اختلفت آليات السرد. على مستوى السخرية التي تغلف خطابه، لاحظت بأنه كان وفيا لخطابه المسرحي. وهنا عرفت الأستاذ العطري في نهاية التسعينيات بأنه كان نشيطا ضمن المعطرين في جمعية التواصل المسرحي بالرباط. هذه الجمعية التي من خلالها نشطة على الخشبة من ناحية التمثيل، ونشطة أيضا من ناحية الكتابة عن الخشبة. من الصدف كما تلاحظون بأنه ابن جمعية التواصل، وكما قلت في البداية فهو مندول للتواصل. إذا من جمعية التواصل أي تمثيل في المسرح، يمثل في المتخيل على الجمهور، سينزل من الخشبة إلى جمهوره الواسع، أي انتقال إلى خطاب سوسيولوجيا، وسينتقل بدون ستار وبدون حرج، سينتقل أيضا إلى طنجة حتى يوسع من جغرافية متلقي في المغرب بصفة عامة. وحين يوسع هذا الجمهور فهو سيصبح ماذا؟ يصبح ممثلا ومنبرا لا منبر له. لماذا؟ لأن الأستاذ هو على وعي من خلال الدرس السوسيولوجي بأن الذين يمثلهم هم من؟ هم الذين رفضتهم أجندة التنمية والذين رفضتهم الأحزاب. إذن فهو سيتبنى هذه الفئة انطلاقا من المحتجين في الرباط، وهنا أيضا بالموازاة مع هذا الشفوي الذي يقوم به أو الخطاب الشفوي الذي يقوم به في تلفزة قناة ميديان تيفي. مقابل ذلك فهو أيضا يشتغل على هذه الظواهر المؤتتة للمجتمع المغربي والتي طفت مؤخرا، ومنها ظاهرة الاحتجاج التي أصبحت ظاهرة كنا نقول بأن أصبح فيها نوع من الاحتلال، ظاهرة وصل الاحتجاج إلى احتلال الملك العمومي. إذن فهو صوت المحتجين في كل مكان في كل جغرافيا من المغرب، وأيضا صوت أو صرخة ذلك الطفل في أنفه أو في أي منطقة من مغربنا العميق. والأستاذ إذ ينتمي إلى مدرسة القلق الفكري التي أسسها قسوس والخطيب كما قلت وصاحب الشيخ والمريد اللي هو عبد الله حمودي إلى آخره،
فهو ينتمي إلى هذه المدرسة، مدرسة القلق. ولكن مع العطري أصبحنا نعاين أو عاينا منسوب القلق أنه وصل إلى أقصى درجة من ماذا؟ من الصدامية. وهنا السي العطري فهو ينتصر لماذا؟ ينتصر للسوسيولوج الذي يجب أن ينتقل في نظره من القلق ومن البحث عن معضلة المعنى الغائب كما يقول دوركهايم، ينتقل إلى ماذا؟ إلى أن يحول الدرس السوسيولوجي أو البحث السوسيولوجي لماذا؟ إلى صراع، لأنه في نظره الباحث السوسيولوج هو عالم صراع، هو علم صراعي عفوا. البحث السوسيولوجي هو علم صراعي في نظره. وهنا بانتقاله إلى هذه الدرجة من القصوى، نعم إذا سينتقل إلى ماذا؟ سينتقل إلى أقصى درجة وهي الصدامية مع المجتمع. إذا تحول منسوب هذا القلق تحول مع الأستاذ إلى نوع من الصراع. أستاذ العطري أعتقد بأنني أطلت على القاعة. نعم أطلت على القاعة، وهنا ربما كنت سأقرأ غيضا من فيض سيرة الأستاذ، ولكن عليه الوقت ولا يرحم. الأستاذ فهو له مجموعة من المؤلفات في السوسيولوجيا، وله أيضا وهو أستاذ التعليم العالي بفاس. إذا مرحبا بالأستاذ ومرحبا بكم ثانية، واعذروني الأطلت.